الحياة. هل فعلا الشخير بيعمل مشاكل بين الزوجين وارتفاع ضغط الدم وكمان خنقة أثناء النوم؟ الليزر هو الحل. عايزة تكتشفي ضعف سمع طفلك وتأخره في الكلام وإمتى يحتاج سماعة أو زرع قوقعة وكمان جلسات تخاطب؟ لوز أطفالنا والحمى الروماتيزمية وحقنة البنسلين وإمتى تروحي للدكتور وتقوليله ابني محتاج يشيل اللوز؟ كل ده في برنامج حكيم الأنف والأذن مع الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن. حكيم الأنف والأذن يأتيكم السبت في 5 مساء برعاية أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وأهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات حكيم الأنف والأذن. زي ما بفكركم دايما كل أسبوع أن مواعيد حلقاتنا كل أسبوع الساعة 5 بعد الظهر، وأفكركم برضو بمراكزنا، المركز الرئيسي في 85 شارع السودان في المهندسين، ومركز الشيخ زايد على المحور المركزي في توين تاورز، إلى جانب طبعا زياراتنا المنتظمة تقريبا في كل المحافظات، الوادي الجديد في الدخلة، إلى جانب الأقصر وأسوان. الحقيقة على مدار 25 سنة شغل شخير وخبرة ودراسات وأبحاث ودكتوراه ومركز علاج الشخير، الحقيقة في سؤال يعني بيدور في أذهاننا كلنا أو بيدور في ذهننا، هو فعلا كلمة علاج الشخير أو مركز علاج الشخير دي فعلا المركز عندنا هل هو بيعالج الشخير بس؟ يعني بيعالج الصوت العالي بس؟ الحقيقة لا. الحقيقة المركز بيعالج مشاكل الشخير أساسا مش الصوت العالي. الصوت العالي ده زي ما بيقولوا أسهل ما يكون إن احنا نضيعه، ولكن الحقيقة مشاكل الشخير هي دي الهدف الرئيسي من المركز بتاعنا. وأكبر دليل على كده الحقيقة إن كل الحالات اللي بنجيبها لكم كلهم عندهم صوت عالي، وكلهم الصوت العالي سواء مضايقه أو مضايق اللي حواليه، ولكن كتير جدا بيبقى المشكله والعيان جاي لي اساسا مش عشان الصوت العالي. كتير جدا يجي يقول لي انا الصوت العالي مش مضايقني، لكن مضايقني حاجات تانية كتير جدا. من ضمن الحاجات اللي العيان بيبقى جاي يقول عليها، مثلا عيان يجي يقول لي انا اللي مضايقني مش الصوت خالص، اللي مضايقني الريحه الوحشه اللي في زوري، عامله لي مشكله كبيره جدا، سواء ليا شخصيا، سواء لزوجتي، سواء للاولاد، سواء لاي حد، حتى ما باجي بحضنه وابوسه اي حاجه بتبقى عامله لي مشكله جامده جدا. كتير جدا يقولوا لي المشكله مش في الصوت، المشكله في الخنقه، المشكله في الشرقه، المشكله في الحلق، المشكله في الزور، المشكله في نشفان الريق، المشكله ان انا ما بعرفش انام، المشكله ان معدتي تعبانه على طول، وعلى طول حاسس ان في حاجه واقفه في زوري، وعلى طول كسلان وهمدان ومش قادر. كتير جدا يجي يقول لي انا مشكلتي مش في الصوت العالي، مشكلتي ان انا بنام وانا سايق، مشكلتي ان انا بنام في المكتب، في العياده، في اي ميكروباص، في الطياره، بنام في اي حته بقعد، بس زوجتي بتيجي تحضر لي الاكل، عقبال ما تروح وتيجي تلاقيني نايم. الحقيقه مشكله كبيره جدا الحقيقه. وكمان في مشاكل عايز اقول اغرب من كده بكتير، وعرضنا لحضراتكم كل المشاكل دي. عرضنا مشكله ان ازاي حد كان بيبقى نايم وفاتح بقه يصحى الصبح يلاقي دبان ميت في بقه. هتقولي لي معقوله؟ انا جبت لكم الحالات دي، انا ما بتكلمش، احنا كل الحالات دي احنا شفناها وشفناها مع بعض. كتير جدا يجي يقول لي صداع، يقول لي الشارع الصوت مش فارق معايا في حاجه، انا ببقى نايم لكن ابص عليهم بيخبطوا عليا بالليل يقولوا لي يا عم حلمي وطي صوتك شويه، صوتك واصل للجيران، صوتك واصل للشارع. الكلام ده كله جبناه لكم، مش بنقول كده وخلاص. كمان كتير جدا من الازواج والزوجات بيشتكوا من ان مشكله الشخير ما بتخليهمش يعرفوا يناموا في اوضه واحده، يا اما بتسيب له الاوضه وتقعد 4 5 سنين سايبه الاوضه، يا اما هو بيسيب لها الاوضه يقول لها شوفي لك حل، وشوفي لك حل في موضوع الشخير والريحه اللي في بقك
خلينا نتكلم بصراحه. وكتير جدا عندهم مشاكل للازواج، مش من كتر الكسل والتعب والهمدان ما بيقدروش يقوموا بواجباتهم الزوجيه والعلاقه الحميمه بصفه مكتمله او بصفه مرضيه. الحقيقه انا دايما ما بحبش اتكلم كتير زي ما حضراتكم عارفين، ودايما بنجيب الحالات على طول ونعرضها ونقول النهارده معانا حاله حمزه، شاب من ليبيا، جاي لي مخصوص، شاف حلقتنا على التلفزيون وجالي قال لي انا جاي لك من ليبيا عشان عندي مشكله شخير وعندي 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 وعندي. طيب كشفنا وفحصنا وشفنا، طيب هل هو زيه مشكلته بس في الصوت العالي بتاع الشخير ولا يفرق معاه خالص؟ طب زوجته، تعالى نسمع بقى، نروح نشوف كده حمزه الليبي، نشوف شكوته كانت ايه وكان نفسه في ايه، ونرجع لكم مره تاني. اسمي حمزه احمد عبيد، طبعا ليبي الجنسيه. نعاني من الشخير ومن احيانا يصير لي حتى اختناق في الليل في التنفس، نور من الاختناق. هو في يوم اتفرجت على حلقه الدكتور هشام في قناه الصحه والجمال، فجيت هنا مصر وقابلت الدكتور هشام وكشف عليا وقال لي ان الحاجز الانفي عندك معوج، وبالفعل انا قبل صار لي حادث عليه وسقف الحلق نازل ولسان المزمار حتى هو واللوز ضخمه. ودلوقتي انا بكلمكم قبل العمليه ويستر الله وان شاء الله يكون شفاء دكتور هشام. الزوجه كانت بتشتكي من النوم؟ طبعا الزوجه كانت بتشتكي من الشخير لكن مش اتعودت. تتعود ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. نشوفك بعد العمليه، نشوفك الاول تحت في وسط العمليات وبعد كده نشوفك بعد العمليه ان شاء الله. ان شاء الله يكون شفاء الدكتور. خدتوا بالكم حضراتكم من حمزه وهو بيتكلم؟ خدتوا بالكم من صوت الخنفه بتاعته شكلها عامل ازاي؟ كأن مناخيره مكتومه تماما، لان فعلا لما كشفنا عليه لقينا عنده حاجز انفي معوج، لقينا عنده مشكله في اللوز، لقينا عنده مشكله في سقف الحلق، لقينا عنده مشكله في اللهب. كل الكلام ده اتعمل فيه عمليه طبعا واتعمل فيه تجميل. احنا ما بنسماش الحقيقه، ناس كتير جدا تقول لي يا هتعمل لنا 4 عمليات ولا 5 عمليات. يا جماعه هي عمليه واحده. هو الاتفاق ما بين العيان ان احنا ان شاء الله بعد العمليه يبقى كويس، بغض النظر احنا شلنا له لوزه واحده، شلنا له لوزتين، شلنا له حاجز انفي. القصه كلها احنا بنشوف ايه الحاجه اللي سد مدخل الهواء وسد طريق الهواء بتاعه والتنفس، وبنبتدي نتعامل مع جزء في كل طريق الهواء. خدتوا بالكم حضراتكم برضو لما هو انا بساله بقول له زوجتك اخبارها ايه؟ الشخير مضايقها؟ شفتوا يا جماعه للاسف ناس كتير جدا، يعني مش عايز اقول ان هي بتستسهل موضوع ان الزوجه مش فارق معاها، او هي خلاص هي خدت على كده، هي اتعودت على كده بقى لها 5 سنين، يعني الشخير والصوت العالي عامل لها مشكله، فاحنا نكمل بقى على كده. لكن ناس كتير جدا الحقيقه بتبقى جايه، وشفنا الحلقه اللي فاتت بالذات يعني قد ايه ان هو الزوج جاي يعمل العمليه مش عشان خاطر زوجته هي متضايقه وعامله مشكله نفسيه ليها ومشكله نفسيه ليه. طيب بالنسبه بقى لحمزه، احنا عملنا له ايه؟ عملنا له طبعا حاجز انفي. احنا هنتكلم كتير ليه؟ طب ما احنا تخشوا معايا جوه اوضه العمليات وتشوفوا حمزه قبل العمليه واثناء العمليه، واحنا بنعمل له كمان الحاجز الانفي. جمدوا قلبكم بقى معايا، انتوا خلاص بقى انتوا شفتوا معايا عمليات كتير. هتخشوا معايا اوضه العمليات نشوفه وهو قبل العمليه بثواني ودقايق، وهنشوفه واحنا بنشله الحاجز الانفي، وهنشوفه واحنا كمان بنشله عمليه تجميل في سقف الحلق وفي اللهاه وفي اللوز. نشوف كده حمزه جوه اوضه العمليات ونرجع لكم مره تاني. قول لي نفسك في ايه ان شاء الله تتحسن فيه؟ اكتر حاجه مضايقاك تتحسن فيها بعد العمليه؟ لا عايز اشيل هوا عاوز. تمام ان شاء الله. طبعا في اوضه العمليات وبنعمل عمليه بتاع 35 طبعا بالحاجز الانفي اللي هو كان مكسور وعامل حادثه ومدغدغ وقافل مناخيره. طبعا زي ما حضراتكم شايفين مطلعين طبعا الحاجز مكسر تماما واخد مننا وقت الحقيقه وتعب، لكن ان شاء الله انا شايف ان هو ابتدت الامور يعني نخلص ونشوفه بعد العمليه، وباذن الله يرجع نفس زي ما كان هو نفسه ان النفس يرجع ويشم الهواء الطبيعي مره ثانيه. وطبعا كان عنده الحاجز مكسر فظيع جدا زي ما حضراتكم شايفين، ولوز طبعا واللهاه وسقف الحلق منظر طبعا، والحمد لله هو يقوم بالسلامه ان شاء الله. وبعد كده باذن الله هنشوف
التحسن بقى شكله عامل ازاي. على فكره يا جماعه، المنظر اللي حضراتكم شايفين ده جوه اوضه العمليات، المنظر اللي انتم شايفينه ده فعلا وانا بعمل له العمليه، انا مش بصور وهو لا، فعلا الكلام ده بيحصل جوه اوضه العمليات فعلا، والتصوير ده بيبقى اثناء اجراء الجراحه. شفتوا حضراتكم كم الحاجات اللي خارجه الحقيقه من حلقه، كم الحاجات اللي خارجه من مناخيره، لكن هو برضو انا برجع اقول دايما يعني سؤال وبقول جمله مهمه جدا يا جماعه، ما تسمعوش نتيجة العملية من الطبيب، اسمعوا نتيجة العملية من المريض. المريض هو اللي بيقول انا خفيت، هو اللي بيقول ان العملية نجحت او ما نجحتش. احنا شلنا اللوز، لكن هل فعلا بعد ما شلنا اللوز العيان اتحسن؟ عشان كده دايما بيبقى عندي سؤال بكرره على كل مريض بيجي لي، وخاصة عيانين الشخير، اساله سؤال مهم جدا: انت نفسك في ايه بعد العملية؟ عشان كده الاجابات بتختلف تماما ما بين كل مريض والتاني. اللي يقول انا عايز الريحة تروح، معنى كده انا لو الشخير راح او الصوت راح وفضلت الريحه في بقه، هو ما اتحسنش، بالنسبه له ما اتحسنش، وبالنسبه لي كمان ما اتحسنش. عشان كده كلمه انت نفسك في ايه بعد العمليه هو ده الكي، او هو ده المفتاح، او هو ده الهدف من اجراء العمليه، بحيث لو الهدف ما اتحققش، حتى لو حلينا له 500 مشكله وسيبنا المشكله اللي هو جاي بيها، انا في رايي الشخصي، وهو طبعا هيقول لك انا جاي عشان كده وانت ما حسنتليش ده. طيب هل حمزه فعلا بعد العمليه هو كان قال نفسه في حاجه واحده، نفسه الهواء يخش في مناخيره، الصوت عنده مش مشكله، الشخير مش مشكله، نفسه في حاجه واحده بس، نفسه، هو حتى عمل لي كده، نفسي اشم هواء، عمل لي كده فعلا. يعني هو فعلا الراجل جاي من ليبيا عشان عايز الهواء يخش في مناخيره. هل فعلا بعد العمليه وبعد كل اللي احنا شلناه وكل اللي احنا عملناه هل اتحسن؟ هل راضي؟ هل هو فعلا الهواء دخل في مناخيره؟ نشوفه كده هيقول ايه ونرجع مره تاني. الحمد لله على السلامه يا حمزه. الله يسلمك يا دكتور. اخبارك ايه؟ عاملين عمليه بقالنا كام يوم؟ الحمد لله، العمليه بقالي دلوقتي 4 ايام. الحمد لله الشخير احسن بكثير. تمام. بكثير، حسب راي العائله يعني، حسب احسن بكثير من قبل. تمام. والنفس برضه متشرح وحاجه احسن بكثير. الحمد لله. بس في شويه الم في البلع وفي الاسنان، الحاجات اللي قلتها بالضبط يا دكتور. الحمد لله. الحمد لله. على العموم احنا لسه بقالنا 4 ايام ان شاء الله، ولكن باذن الله اسبوع والتاني التحسن هيبقى اكتر كده بكتير جدا، لكن 4 ايام والتحسن ده ان شاء الله تروح وترجع لنا بالسلامه. ان شاء الله. انا ليا جاي ان شاء الله شهر 5 حابب اجي اسلم عليك بس، ونطمن عليك مره ثانيه في شهر 5 ونعمل معاك حديث ثاني ونشوف ان شاء الله بعد 2 شهر من العمليه يبقى اخبارك ايه ان شاء الله. ان شاء الله. طبعا زي ما حضراتكم شايفين هو نفسه راضي، هو نفسه قال انا اتحسنت، هو نفسه قال الهوا دخل، هو كان جاي قبل العمليه عشان خاطر الهوا يخش. هل الهوا دخل ولا لا؟ زي ما حضراتكم شفتوا وسمعتوا الهوا دخل في مناخيره. طبعا الحاجز الانفي لما يبقى كاتب المناخير بتقفل تماما وتبقى مشكله كبيره جدا جدا جدا. طيب نخش على الحاله الثانيه على طول. اسئله كتير جدا بتجيلي على الصفحه عندي وبتقول لي يا دكتور هشام ما اكتر مشاكل الاطفال وما اكتر مشاكل اللوز وما اكتر مشاكل ابره البنسلين ومشاكلها، وياما اتكلمنا عليها لما صوتنا اتنبح زي ما بيقولوا. طبعا كارثه اللوز وكارثه الحمى الروماتيزميه مش هينفع الا لما نتكلم عليها كل فتره ونفكر الناس يا جماعه اللوز مشاكلها كتير جدا، واللوز مشاكلها اكتر حاجه مشكله في اللوز هي خطوره اللوز على القلب وبتعمل حمى روماتيزميه. طيب هو ايه الفرق بين الحمى الروماتيزميه والتهاب اللوز؟ على فكره الفرق ما بين الاثنين ما حدش يقدر يعرفه. يعني الطفل بيسخن سواء كان عنده لوز او عنده حمى روماتيزميه ما حدش يقدر يعرف ولا دكتور يقدر يعرف الا بعد لما تحصل زي ما بيقولوا الكارثه والمصيبه. طيب الشكوى بالظبط هما الاثنين زي بعض، سخونيه، وجع في الزور، ولكن طبعا السخونيه بتاعت الحمى الروماتيزميه بتطول اكتر بكتير. سخونيه الحمى ومشاكل الحمى الروماتيزميه او الشكل بتاعها بيختلف برضو الى حد ما عن التهاب اللوز، ان هي بتطول. سخونيه 40 39 ونص 40، الولد بيبقى همدان، كسلان، تعبان، مش قادر يمشي على رجليه، بطن وجعاه، همدان، شكله شاحب مصفر. فطبعا ده بيبقى منظر نقول الولد ده المنظر اللي احنا شايفينه ده اشك كتير جدا ان عنده بدايات حمى روماتيزميه. هل كده
بيقولوا عنده حمى روماتيزميه ونديله ابره البنسلين؟ ابدا ابدا. لكن مشكله الحمى الروماتيزميه ان الالتهاب اللي بيحصل في الحلق بيحصل نتيجه البكتيريا غريبه جدا اسمها بكتيريا عنقوديه. بتيجي ازاي وتروح ازاي وتيجي ليه؟ ما حدش يعرف. طب ايه اللي بيحصل فيها لما بتصيب الحلق؟ التهاب عادي خالص. مشكلتها ان بتكون اجسام مضاده. انا مش هوجع دماغكم بكلام طبي لكن بقرب الكلام. الاجسام المضاده دي ما حدش يعرف ليه ساعه ما بتتكون بتروح جري على القلب، بتروح على الصمام بتاع القلب، صمام المترالي. وربنا ما يوريكم حد عنده حمى روماتيزميه واثرت على الصمام المترالي وشكل الطفل شكله عامل ازاي. بتعمل له مشاكل جامده جدا. طفل بيبقى ما يقدرش يطلع السلم، ضربات قلبه ساعات بيزرق وتلاقيه همدان وكسلان وتعبان. وبنوصل ان احنا كتير بنغير له صمام المترالي، طبعا زي ما بتسمعوا فيه عند دكاتره القلب وفي معهد القلب. طيب احنا نقدر نشخص ازاي الحمى الروماتيزميه؟ بنقول الحمى الروماتيزميه ليها 8 اعراض. 4 اعراض بسيطه و4 اعراض في منتهى الخطوره. ال4 اعراض البسيطه عباره عن ايه؟ كلنا ممكن يبقى عندنا واحنا مش واخدين بالنا شويه سخونيه ولا حد داري بيه، عرض بسيط جدا لكن دي بنسميها الاعراض البسيطه. عشان كده ناس كتير جدا بتروح تعمل سرعه ترسيب، بتروح تعمل حاجه اسمها التتر بتاع الحمى الروماتيزميه، لكن دي كلها برضو بنسميها اعراض بسيطه. شويه وجع في رجلين بساط، شويه وجع في البطن بساط، كل الكلام ده بتبقى التهابات بسيطه جدا وبنسميها اعراض بسيطه للحمى الروماتيزميه. امال المشكله في ايه؟ المشكله في 4 حاجات لو جم في اي طفل بنترعب. خلينا اقول الكلام دغري كده، بنترعب ليه؟ ال4 حاجات دول عباره عن اول حاجه تورم في المفاصل، يبتدي بوجع في الركبه ويبتدي بعد كده المفصل يورم. ووريتكم قبل كده حالات كتير جدا وشكلها عامل ازاي. دي حاجه. الحاجه الثانيه بيبتدي يحصل مشاكل في الجهاز العصبي، بيبتدي يحصل مشاكل في طفح جلدي، وده بيبقى مشكله كبيره جدا وبيبقى ليه شكل وبيبقى معروف. واخر حاجه طبعا بيبقى زي ما قلنا القلب وتورم المفاصل. طبعا مشكله في القلب دي من الحاجات الكبيره جدا، مشكله في القلب. لو اجتمع مشكلتين كبار دول بتتشخص الحمى الروماتيزميه واحنا مغمضين. لو اجتمع بقى حاجه واحده، مشكله كبيره، مشكله في القلب زائد 2 صغيرين، يعني مثلا عملنا له سرعه الترسيب والسخونيه جامده جدا، يبقى دي بنشخصها. لو خدنا له مصحى من الزور لقينا فيه البكتيريا العنقوديه، برضه حاجتين من الصغيرين وحاجه من الكبار، بتتشخص الحمى الروماتيزميه. نعمل ايه ونديله ايه؟ دي قصه كبيره ما ينفعش نتكلم فيها لان كل حاله غير الثانيه وكل سن غير الثاني، وحاله القلب بتختلف. ندي بنسلين ولا لا؟ ما نديش بنسلين ولا لا؟ مشكله كبيره بنتفق عليها انا ودكتور القلب، سواء قلب الاطفال اللي هو المتخصص في المشاكل دي. طيب الحقيقه برضو من اكتر الحاجات اللي بنشوفها وبنحاول نغيرها اللي هي المفاهيم الخاطئه اللي احنا متعودين عليها. زي ايه؟ زي مثلا يا دكتور هشام الولد صغير مش عايزين نعمل له عمليه اللوز، اصله كبر مش عايزين نعمل عمليه اللوز، الولد عنده ما كملش 3 سنين، اصل سرعه الترسيب عاليه، اصله لسه عنده شويه انيميا، اصل قالوا لي ما تستنى لما يكمل 4 سنين، اصل قالوا لي لما يطول، اصل قالوا لي لما يتخن، اصل قالوا لي استنى الصيف عشان الشتاء الايس كريم ما ينفعش، واستنى لما يجي الشتاء عشان الصيف بينزل من السخونيه. في ايه يا جماعه؟ هو احنا بنعمل العمليه مثلا ده يعني هو في حاجه اسمها في عمليات الصيف وعمليات الشتاء؟ كلام طبعا يعني اتمنى ان الكلام ده الحقيقه ما يبقاش بقى يتقال خلاص وانتهى من الذاكره وانتهى من الامهات النهارده، لان احنا بقالنا سنين طويله بنعمل توعيه وبنغير المفاهيم الخاطئه دي. لكن في الاخر الحقيقه اللي بيتضر من الموضوع ده كله هو الطفل. ليه؟ لان بيجي لي الطفل صغير واقول لوالده او والدته الولد مثلا كشفنا عليه ولقينا عنده مشكله زي الولد اللي هنجيبه النهارده. الولد اللي هنجيبه النهارده اسمه عادل، جالي عنده 1.5 سنة جالي وعنده لوز فظيع متضخمه سد زوره ولحميه فظيعه ومشاكل في الودن. اول ما شفته قلت لوالده على طول ده محتاج لوز ولحميه. معقوله يا دكتور ده عنده 1.5 سنة؟ قلت له محتاج لوز ولحميه. طب بس يا دكتور استنى لما يبقى عنده بس حتى 3 سنين. قلت له عايز لوز ولحميه. طب اكتب لنا بس اي علاج. قلت له لا يمكن. هتدينا روشته فاضيه؟ قلت له ايوه هديك روشته فاضيه. امال اكتب لك حاجه تيجي لي بعد كده تقول لي ما انت اللي اديتني وبعد كده الولد جراله؟ على العموم انتوا عارفين ان انا ما بحبش اتكلم كتير. تعالوا نشوف الطفل جالي بقى بعد 3 سنين ومش عايز اقول لكم
والده ووالدته بيعيطوا ليه؟ عشان ما سمعوش الكلام من سنه ونص لما قلت لهم الولد المفروض ان هو يتعمل له لوز لحميه. جالي مشاكل في السمع، جالي ميه ورا الطبله، جالي مشاكل كتير جدا، مش هطول عليكم. تعالوا نروح نشوف الولد والده ووالدته هما بيتكلموا بيقولوا ايه، ونرجع مره تاني. ألف سلامة بقى. ماله عادل؟ عنده الأول كام سنة؟ عنده 3 شهور، 3 سنين و3 شهور. عنده 3 سنين. بيشتكي من إيه؟ اللوز على طول متضخمة واللحمية. بقى لها قد إيه اللوز بتجيله؟ بقى لها 2 ونص كده. يعني من الولد وهو عنده تقريبا 9 أشهر واللوز بتجيله؟ بتجيله كل قد إيه؟ 3 مرات في الشهر أو 3 مرات في الشهر أو 4 مرات، يعني الولد ما بيخفش تقريبا. لا. ما بيخفش. وكان بيشتكي بإيه طول الفترة دي بقى غير اللوز والسخونية؟ اشتكى برجليه؟ بيشتكي اوقات برجليه. فعلا صح. انت جيت لي بعادل قبل كده؟ جيت لك من 1 ونص او 2 يعني تقريبا وهو عنده 1 ونص او سنه و7 اشهر جيت لي. فعلا. قلت لك ايه؟ قلت لي اديتني روجيتا فاضيه وقلت لي ملوش علاج عندي غير عمليه. يعني انا جيت لي وقلت لك ملوش علاج. كان بيشتكي بودنه عادل في الفتره الصغيره اما جالي اول مره؟ ايوه فعلا كان بيشتكي من ودنه. قلت لك حاجه علينا؟ قلت لي لو ما عملش العمليه هتاثر بعد كده على ودانه وتعمل له مشاكل في ودانه كتير. وتعمل له مشاكل في ودانه؟ طب انت ما عملتش العمليه ساعتها وهو عنده 1 و7 اشهر؟ انا رحت لدكاتره كتير وقالوا لي سنه لسه صغير اصبر عليه شويه. الطفل كان عنده 1 و7 اشهر اه وبتجيله اللوز 3 مرات في الشهر. تمام. وقالوا لك اصبر عليه لغايه ما يكبر شويه. فعلا. لغايه ما يكبر شويه. طيب انت اشمعنى المره دي جيت لي المره دي وعايز تعمل عمليه اللوز؟ بيشتكي من ودانه وبيقعد يدعك فيها شويه. عنده مش قادر يسمع دلوقتي، ما بيسمعش كويس وما اجي اكلمه بيجي يقول لي ايه ويقرب ودانه ليه. هو للاسف طلع عنده، عملنا له مقياس ضغط الودن وطلع عنده ميه ورا الطبله كتيره جدا، وهيتعمل له مع اللوز واللحميه هيتعمل له انابيب في الودان. والكلام ده انا يعني حذرتك منه من 2 سنين من الطفل عنده 1 و7 اشهر. احنا معانا مامته برضو عايزه تقول حاجه. احنا بقالنا دلوقتي اسبوع. بقاله اسبوع عيان والسخونيه مش راضيه تنزل وحقن صبح وليل 500 مش جايبه نتيجه معاه. احنا بقالنا اسبوع دلوقتي ماشيين مع الولد على مضادات وحقن وما فيش اي نتيجه خالص خالص. وكل ده مستنيين ان بس يتحسن عشان يعمل عمليه. هنشوف بقى اللوز ولحميه طبعا متضخمه فظيع. يا خبر ابيض. لوز طبعا حاجه منظر فعلا زي اللي بنشوفه. ده منظر غير طبيعي للطفل. يعني المنظر ده من هو عنده 1 سنة و7 اشهر وبنأجل العملية بقالنا 2 سنين. ربنا يسهل ان شاء الله. هتعمل له اللوز واللحمية وهنعمل له نشفط المية اللي ورا ودانه وبإذن الله يبقى كويس ان شاء الله. انا مش عايز اعلق كتير على اللي انتوا سمعتوه، لكن شفتوا الاول الاب شكله زي ما بيقولوا ايه، يعني محرج جدا، والاب جاي متضايق، والاب طبعا جاي وهو يعني زي ما بيقولوا يا ريتني كنت عملت العمليه من 1 سنة ونص زي ما انت قلت لي. والام كذلك. بقالنا اسبوع بندي في الطفل حقن صبح وبالليل عشان طبعا بس الحراره تنزل عشان نعرف نعمل له العمليه. ولسان حالهم بيقول يا ريتنا كنا سمعنا الكلام، لان احنا دخلنا كل كلمه قلتها اتحققت طبعا. ودي حاجه ما تبسطنيش ولا تفرحني ان انا يعني قلنا كذا واتحقق كذا، لكن فعلا انا ببقى زعلان وببقى متضايق عشان الطفل ده. انا ببقى نفسي ان الطفل يتحسن والطفل ما يخشش في مشاكل، لان للاسف طول الفتره دي كلها بيدوا ايه؟ بياخد مضاد حيوي، بياخد مضاد للحساسيه، وبياخد كورتيزون، وبياخد منخفض. يا جماعه كل الحاجات دي انتوا مش شايفين بتعمل ايه جوه كبد الطفل وجوه الكليه بتاعه الطفل وجوه الجهاز الهضمي بتاعه الطفل؟ كل الادويه دي سموم، وكل المشاكل دي كلها بتاثر على الطفل. عشان كده كتير جدا يقول لي انا مستني بس لما الطفل يشد حيله اعمل له عمليه. اقول له يا جماعه تشد حيله ايه؟ ده هو الطفل اساسا مش هيشد حيله الا لما اللوز يتعمل، لان انت طول الفتره دي هتفضل تديله مضاد حيوي وتفضل تديله كل الادويه، والادويه دي ما هي الا عباره عن كيماويات وفيها نسب صغيره جدا من طبعا الحاجات اللي بتقتل البكتيريا وبتقتل الانسجه كمان الطبيعيه. والكلام ده مش عيب ان احنا نقوله، لكن احنا بنحذر وبنقول. طيب عملنا ايه العادل؟ عملنا له زي ما قلنا لوز ولحميه، وعملنا له طبعا عمليه شق طبله وانابيب في الودان. خشوا معايا جوه اوضه العمليات عشان نشوف بعينينا لحميه عادل قد ايه. لحميه فظيعه. لا شفتوا كورتين جوه زوره. شكل الولد ده انا نفسي افهم بس بيشرب الميه ازاي، مش بياكل ازاي ولا بيندغ ازاي ولا بيمضغ ازاي ولا اللقمه ولا حته لحمه بياكلها ازاي. الولد عمره ما ياكل. اقصى حاجه يبقى عايزها عصير ان هو يعرف
يدخل بس ما بين الكورتين اللي انتوا شفتوهم جوه بقه. تعالوا نخش اوضه العمليات معايا تاني ونتفرج واحنا بنشيلوا اللوز واللحميه وشوفوا الحجم بتاعها قد ايه. مش ممكن. نشوف ونرجع تاني. كان عنده مشكله في ودانه. هنشيل اللحميه دلوقتي. هي لحميه كبيره جدا جدا جدا. لحميه الحقيقه فظيعه. بص بقى اللحميه طالعه قد ايه. حاجه يعني تعمل له ودان وميه ورا الطبله. لحميه لطفل طبعا بالمنظر ده حاجه فظيعه. طبعا دي بقى دم احمد زي ما انتم حضراتكم شايفين بالفوق اهو. دكتور التخدير معانا استاذ دكتور صبري. طبعا تسلم ايديك يا دكتور صبري. طبعا افرجكم بقى على منظر لحميه. اللي تحت دي يا جماعه لحميه، ده حاجه فظيعه جدا جدا، ما بنشوفهاش المنظر ده الا يعني كل فين وفين. فالولد ده طبعا ودانه كانت تعبانه ولوزه اللي فوق اهي. مره تاني بنحاول نفوقه وادي ودانه عملناها له الحمد لله. وان شاء الله بقى نشوفه باذن الله بعد العمليه ان شاء الله باذن الله. شفتوا حضراتكم اللحميه كميتها قد ايه؟ دي مش كميه طبعا، دي مش كميه لحميه طبيعيه ابدا. ده لو ربع ديا وموجوده في المجرى التنفس بتاع الطفل الصغير اللي عنده 3 سنين ده تسدها له ونص. ليه حق الولد الحقيقه، ليه حق الولد ما يسمعش، ليه حق الولد ما يتنفسش، ليه حق الولد ما ياكلش، ليه حق الولد يبقى اخنف، يبقى عنده مشاكل، يبقى عنده انيميا، يبقى عنده قولوا زي ما تقولوا. انتوا متخيلين ان انا هجيب لكم الطفل ده بعد ما عمل العمليه واجيب باباه ومامته يقولوا ده اتحسن وما اتحسنش؟ ده هو لو شلنا له نص اللي انا شلته بس او الكميه اللي اتشالت دي تتوزن. اللي انا شلته ده يتوزن. لو نص الكميه دي اتشالت بس الولد هيتحسن ويبقى كويس جدا. انا عايز افرجكم على الصور صوره اللوز واللحميه شكلها عامل ازاي بمنظر كده. نشوف الصوره كده ونعلق عليها. منظر الحقيقه فعلا يعني انا متهيألي لو نشرنا حاجه زي كده في اي حاجه علميه مش هيصدقوا، يقولوا انت جايب لنا حتت لحمه من مقطعها وجايبها لنا. ده منظر لحميه. المنظر ده كله موجود في حلق طفل وفي انف طفل صغير عنده 3 سنين. ده غير كمان اللي زي ما بيقولوا يعني اتشفط في الشفاط ووقع والكلام ده كله. ومنظر اللوز ده كبير جدا الحقيقه. فطبعا المنظر اللي حضراتكم شايفين ده طبعا بفضل ربنا. نرجع بقى مره تاني. طبعا المنظر دون الولد الحمد لله اتحسن وبقى كويس جدا. والولد ما بقوش مصدقين، السمع رجع طبعا، لان احنا قلنا ان اللحميه دي كلها بتضغط على فتحه قناه استاكيوس جوه الانف وبتعمل مشاكل جامده جدا. بتسد مدخل الهواء للاذن الوسطى وبتعمل ميه ورا الطبله. الولد ما يسمعش. والسن ده سن السمع وسن سن الحركه وسن التجاوب وسن الكلام وسن الفهم يدخل مدرسه ازاي ويتكلم ازاي ويتعامل مع اصحابه ازاي. وممكن اصحابه يتريقوا عليه انت صوتك ماله عامل ليه كده وما بتسمعش. وطبعا مشاكل كبيره جدا بتوصل مشاكل نفسيه وعصبيه للاطفال. والام ما بتبقاش داريه ان المشكله كلها 10 دقايق في اوضه العمليات بتتشال اللوز واللحميه والولد بيرجع تاني بيبقى زي الفل. طيب نخش بقى على الحاله الثالثه ان شاء الله والاخرانيه، وهي طبعا عندنا احنا طبعا جبنا لكم حالتين. طبعا الحاله الثالثه هي مشاكل الطنين والوش والوشواش، زي ما كتير جدا من اهلنا في الصعيد بيسموه وشواش في الودن. طنين الودن الحقيقه من الحاجات اللي بتعمل مشاكل كبيره وخاصه في كبار السن. من اشهر اسباب طبعا طنين الودن والزنه والصفاره والوشواش الوش اللي بيبقى في الودن هو طبعا مشاكل العصب السمعي. مشاكل العصب السمعي طبعا مع سواء كان كبر السن او سواء كان العصب السمعي تعرض لاصوات عاليه جدا بيتاثر العصب السمعي وبتبوظ فيه بعض زي ما بيقولوا الالياف ويبتدي الوش يحصل. عندنا اسباب تانية كتير جدا. الضوضاء، يعني الناس اللي ساكنه جنب شريط قطر والقطورات طلع يعني طول النهار القطورات بتتحرك. انا مش عايز اقول الحقيقه الناس ساكنه جنب القطورات، الناس اللي ساكنه في القاهره، الناس اللي ساكنه في اي حته الحقيقه بالكلاكسات والزعيق والصوت العالي يعني اللي بنسميها التلوث السمعي اللي احنا عايشين فيه الحقيقه. ده مش بيعمل بس مشاكل في العصب السمعي، ده بيعمل مشاكل في العصب السمعي ومشاكل في الجهاز العصبي ومشاكل نفسيه واسريه ومش عايزين نتكلم ونفتح. لكن طبعا الضوضاء بتعمل مشاكل جامده جدا وبتعمل لنا مشاكل في العصب السمعي. وش
الضغط العالي ليه تاثير كبير جدا، عشان كده عيانين كتير جدا بتجيلي عندهم ضغط، اقول روح اظبط ضغطك وتعالى لي، وبعد كده نتكلم في موضوع الوش. ادويه زي ما هنتكلم، اطفال كتير جدا من صغرها على طول ادويه، خد مضاد حيوي، خد مضاد للحساسيه، كأن الادويه دي يعني حاجه كده زيها زي الفاكهه، زي العيش اللي بناكله. لكن الحقيقه ادويه كتير جدا بتاثر على العصب السمعي، منها ادويه المسكنات، ادويه الاسبرين، ادويه الاكتئاب، ادويه الروماتيزم، وما اكتر. طول النهار رجلي بتوجعني، خد لك قرص مش عارف ايه، جنبي بيوجعني، كتفي بيوجعني، رجلي بتوجعني، خد لك قرص مسكن. ويعني الحقيقه الكلام ده كله بيأثر طبعا على العصب السمعي، وبيعمل مشاكل طنين في الوش، في الودن. طيب هو السؤال، بنشخص طنين الودن ازاي؟ بنشخص طنين على طول طبعا. اعتقد كل الناس دلوقتي عندها اجهزه سمع جوه عياداتها، فاحنا بنشخص بيه، بنعمل فحص سمع، سواء كان الفحص السمعي ده بيبقى على العصب او على الاذن الوسطى، وبنقدر نعرف ايه المشكله. عشان ناس كتير جدا الحقيقه بتكلمني في التليفون، يا دكتور انا عندي وش في ودني، اعمل ايه؟ اديني علاج. يا جماعه مش حاجه اسمها كده، مش حاجه اسمها بالتليفون اديني علاج. لازم في كشف ولازم في فحص، عشان بعد كده اي كلمه بتطلع واي علاج بيتكتب بيتحسب علينا ان احنا ادينا علاج جاب نتيجه او ما جابش نتيجه. فعشان كده طبعا فحوصات السمع مهمه جدا، وهي اللي بتقول اذا كان العلاج هيكون ايه وشكل العلاج هيكون ايه. عشان كده علاج الوش بتاع الودن وعلاج ضعف السمع كتير جدا على حسب السبب. عشان كده معانا النهارده الحقيقه حاله راجل كبير في السن، عنده مشكله في السمع، ضعف في السمع، وعنده وش وطنين. عملنا له عمليه وهو قاعد على الكرسي، احنا عملنا له فحوصات، لقينا عنده حاجه اسمها ميه ورا الطبله جامده جدا، والميه دي ضغطه على الاذن الوسطى جامدا، فعامله له كمان ضغط على الاذن الداخليه. الميه دي بالضغط اللي جوه الودن، وابتدت تاثر على مركز الاتزان ومركز الحركه بتاعه، فبقى عنده ضعف في السمع، بقى عنده وش، بقى عنده عدم اتزان كمان. تعالوا نشوف الحاله وهي قاعده على الكرسي. عملنا لها طبعا عمليه ببنج موضعي بجهاز الراديو، طبعا من احدث الاجهزه اللي موجوده النهارده في العالم عموما. تعالوا نشوف العمليه اتعملت ازاي، التحسن شكله عامل ازاي، كله قدام عينيكم وفي اللحظه اللي انتوا بتشوفوها. نشوف كده العمليه ونشوف المريض اللي عملنا له عمليه كان عنده مشكله وش ومشكله قله سمع، نشوف هل اتحسن ولا لا، ونرجع لكم مره ثانيه. دلوقتي انا حاطط لك بنج جوه مخدر وبشيله بقى دلوقتي. لو حسيت باي فرق قول لي، سامعني؟ حاضر. لو حسيت باي فرق في السمع قول لي، لو فتحت قول لي. حاضر. ماشي؟ حاضر. ايوه بتفتح. بتفتح. ايه اللي فتحت؟ قول لي. بتفتح فتحت. يعني انت حاسس بفرق ما بين اللي انا عملته ايوه وقبل كده؟ حسيت باثنين. اتنين ايه؟ اللي هو الفتحه الاولى والفتحه الثانيه. انت ايوه خروش. ها؟ ايوه صوت كده عمل صوت رفيع وصوت وخروش. طب الوش، انا مش بتكلم على السمع، بتكلم على الوش. الوش ما فيش وش. يعني ايه ما فيش وش؟ يعني كان في وش من قبل كده؟ ما فيش وش. دلوقتي ما فيش وش؟ ايوه. ازاي؟ ولا انت بتضحك عليا؟ مفيش وش دلوقتي. ما في. الوش اخباره ايه؟ الوش ما فيش وش. انا يهمني حاجه واحده بس دلوقتي، الوش راح؟ ايوه بس. تمام. ها؟ طبعا سمعت الخروشه اللي حصل. الخروشه. والوش اخباره ايه؟ انا بعمل العمليه دي عشان الوش. لا مفيش وش. راح؟ راح؟
ولا بتضحك عليا؟ ولا تكون تضحك عليا؟ نعم. بتضحك عليا؟ لا ما بضحكش، يعني هو ما فيش وش دلوقتي لاني طبعا. وبعد ما عملنا العمليه دي الوش راح؟ يعني سكنت بس مش عايز. هو طبعا العيان ما بقاش مصدق، ان فعلا الوش اللي كان عنده راح. العيان بيبقى قاعد يعني هل فعلا الوش راح بالسرعه دي؟ لان طبعا احنا فتحنا له وعملنا شلنا السبب اللي كان عامل المشكله اللي هو الميه الموجوده ورا الطبله، وعملنا تهويه للاذن الوسطى بالجو الخارجي. فزي ما بيقولوا كده بالبساطه خالص رجعنا وظيفه الاذن الداخليه زي ما هي، اللي هي معادله الضغط جوه الاذن الوسطى بالضغط الخارجي. ما بحبش اوجع دماغكم بتفاصيل طبيه كتيره. طيب شفتوا معايا 3 حالات الحقيقه، مش عايز اخش بقى في حاله رابعه ونفرجكم حاجه تاني. تعالوا نتكلم كلام بسيط بقى كده. احنا في الصيف واللي بيروح مصايف. ايوه كده يا دكتور هشام، كده الصيف بقى والمصيف وبتاع كده كلمنا كلام كويس. طيب بنتكلم على الحقيقه كلنا طبعا خلصنا المدارس وخلصنا بقى طبعا وجع القلب ده كله، وعايزين بقى ناخد لنا بقى يومين كده زي ما بيقولوا نشم الهوا فيهم قبل دخول بقى المدارس والعيد مش عايزين نتكلم بقى. تمام؟ طيب نجهز ايه واحنا رايحين المصيف؟ انا هقول لكم على حاجات بسيطه جدا. مفيش حد يروح مصيف الا ومعاه شنطه صغيره كده فيها شويه حاجات صغيرين. يا ريت ورقه وقلم تكتبوا معايا. كلام بسيط. هتجيبوا ايه؟ هتجيبوا شاش وقطنه وحته قطنه صغيره وبلاستر، تمام، ومطهر ورباط ضغط معاكم. كل ده في شنطه صغيره جدا، ومقص، الى جانب شويه ادويه لازم تبقى معاكم. ليه؟ لان لا يعني الامور لا تسلم، ان على البحر حد يقع، حد يتعور، حد يتجرح، وخاصه الاطفال. معاكم طبعا شويه ادويه صغيرين جدا. زي ايه؟ زي مضاد حيوي، لازم حاجه للحساسيه، كريم عشان الشمس، حاجه للبرد والانفلونزا، نقط للودان ضد الفطريات وضد الالم. كل الكلام ده هيبقى معانا في شنطه صغيره خالص، عشان نبقى رايحين ولا قدر الله رايحين في مكان ما فيهوش دكاتره، رايحين في مكان بعيد بالليل بعيد عن العمران شويه. يبقى الحاجات دي تعتبر اسعافات اوليه ممكن نعملها لاي طفل او اي حد كبير لغايه لما نرجع مصر تاني او لغايه ما نوصل لاقرب طبيب. طبعا مش عايز اقول طبعا حاجات تاني، ادويه امساك، ادويه اسهال، ادويه مغص، مهمه جدا، شريط من كل حاجه. طيب رحنا بقى المصيف وابتدينا بقى قدامنا البحر، قدامنا حمام السباحه. تختاروا ايه الحقيقه؟ انا عن نفسي انا الحقيقه ما بحبش حمامات السباحه دي خالص، لان مشاكلها كتير جدا. انا بحب البحر. ليه؟ لان البحر الحقيقه ميته مالحه، والميه المالحه دي ميه معقمه بتعمل كمطهر لكل شيء، مطهر للودن، مطهر للجروح، مطهر للانف، مطهر للبق، مطهر لكل شيء الحقيقه. لكن طبعا حمامات السباحه الاطفال يعني بتحبها اكتر كتير من البحر. طيب الام الشاطره انا احب انصحها واقول لها خدي بالك قبل ما تنزلي ابنك لحمام السباحه، خدي بالك من كذا حاجه. اولا خدي بالك من لون الميه. لو لون الميه متغير، مخضر، في حاجات بتمشي، لونه كده ما عجبكيش، الميه كده تحس ان هي معكره جامد، انا افضل ما تنزليش الولد خالص حمام السباحه ده. طيب لو رحتوا كده على الظهر ولا على العصر كده ولقيتوا حمام السباحه الميه مش باينه من الروس اللي موجودين فيها من كتر الاطفال، ينزل؟ انا شايف لا، ما ينزلش برضه. الى جانب طبعا بقى في حاجات مهمه بقى، يعني مثلا لو حصل ايه ما ننزلش الطفل حمام السباحه ده تاني. لو الولد نزل حمام السباحه وطلع يدعك في عينه، حرقان، يدعك في مناخيره، جلده نشف، الولد بقى تحس ان هو كده ابتدى يكح، ابتدى يدعك في ودانه جامد، انا شايف ان ما ينزلش حمام السباحه ده مره تاني. لان ده معنى كده، لان الحقيقه حمامات السباحه في الصيف بالذات بيزودوا فيها نسبه المطهرات زي الكلور والكلام ده، وده بيبقى ليه اثار عكسيه على الاطفال سواء في الودن او الانف او الحلق او الجلد حتى. طيب هل في حاجات نعملها قبل ما ننزل حمام السباحه؟ وقايه بقى، خلاص الحمام كويس ونظيف والدنيا كويسه وفي 10 اطفال، مش هنقول 50 60 طفل جوه الحمام السباحه، نعمل ايه للطفل؟ انا شايف ان احنا برضو لو في سدادات ممكن نحطها جوه ودن الطفل، نبقى معانا سدادات نحطها، دي حاجه. نعلم اطفالنا ونقول لهم يا ريت لما تنزلوا ما ترشوش بعض بالميه جامد، وخاصه على الودن، عشان بنشوف حالات كتير جدا مع لعب الاطفال وبيلعبوا بقى، بيهزروا مع بعض، بيخبطوا بعض بالاقلام، مش عارف بايه، تبص تلاقي الولد ضرب التاني على ودنه،
يا ودني جاب الدم يجي لي ودنه فيها ثقب في الطبل. مش كده وبس، ده الميه لو جت على الودن مره واحده جامده ممكن تعمل ثقب في الطبل. نعود اطفالنا برضو ان هم ما يغطسوش تحت قوي، ما يرموش مش عارف ايه زي ما كنا بنعمل زمان كده، نرمي حاجه وننزل نجيبها. لا، لان الغطس ليه شروط وليه تدريبات لازم الطفل يتعلمها. اذا كان عايز يغطس يتعلم ازاي يعادل وهو نازل، ودي قصه كبيره جدا. نتعلم ان احنا برضو نعالج الانف لو فيها مشاكل قبل ما ننزل حمام السباحه. يعني الانف فيها رشح فيها عطس، يفضل طبعا استشاره طبيب الانف والاذن. نعمل ايه؟ ابني عنده زكام وانا شايف لو في زكام او في رشح او في برد، الطفل ما ينزلش خالص او يستشير الطبيب بتاعه يديله يعالجه علاج سريع قبل ما ينزل حمام السباحه. طيب هو السؤال، مشاكل حمامات السباحه ايه؟ هم 3-4 حاجات ما بيخرجش عنها. اول حاجه التهابات الاذن الخارجيه، يجي لي يا ودني ما بينامش بالليل، فطريات، شمع الودان وشويه حته شمع قد كده دخل نقطه ميه نفشت، يجي الولد ما بيسمعش خالص. وفطريات الودن من المشاكل اللي بنشوفها يوميا جايه لنا من حمامات السباحه. اتمنى الحقيقه ان انتوا تقضوا وقت سعيد جدا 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 في المصيف وترجعوا لنا ان شاء الله كده يعني بدون مشاكل وبدون اي حاجه. بيبلغوني كالعاده برضو ان وقتنا خلص، وبفكركم مره تاني ان مواعيد حلقتنا كل يوم سبت الساعه 5 بعد الظهر. بفكركم بمراكزنا، مركز الرئيسي في 85 شارع السودان في المهندسين، ومركز الشيخ زايد على المحور المركزي في توين تاورز في الشيخ زايد نفسها على جنب هايبر. بفكركم ان احنا عندنا زيارات شبه شهريه للوادي الجديد في الداخله والاقصر والاسوان. وزي ما بنقول دايما، اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، مع تحياتي حكيم الانف والاذن دكتور هشام ابراهيم. ah